انا حبيت تباصيهم باصيهم. من بعد قالت لي نخلصك والله هكذا، هاي عندي l'appel enregistré كلش. قالت لي نخلصك وبعثت لي زعما les vocaux تاوعك كي كنتي زعما تحرشي فيا عليها. قلت لها روحي روحي، قلت لها انا ما حرشتنيش ساره، قلت لها هدرت autant que طفله مظلومة، هذا ما كان. قلت لها الطفلة ما نعرفهاش اصلا، حتى البارح كي شافت les stories تاعي باش دارت لي abonner، ما تعرفني ما نعرفها. قلت لها اذا عندك preuve بلي ساره كونتاكتاتني بارطاجيها. قالت لي المهم اذا حبيت تدي شكاره دراهم زعما اوقف معايا باش زعما. ايا قلت لها لو كان عيني في الدراهم، قلت لها لو كان عيني في الدراهم لو كان قبل ما بارطاجيت les stories جيت زعما بديت جيتكم باش ندي دراهم. قلت لها اسمعي ماكش مع واحد مقطع. قلت لها الحمد لله زعما ما عنديش ما خصنيش، بداري وحدي بكوارطي بخدمتي الحمد لله. قلت لها ما خصنيش دراهم. بعد قالت لي وعيشة على جبت فيها صاحبتها، قلت لها حتزوج وكذا. المفيد بعد هذا. Et voilà l'équipe، سمحوا لي يعني حنا هبط شوية من niveau، سمحوا لي على الكلام parce que عندي des ناس كبار يتبعوني bien بالقيمة بالقدر، donc انا حنهبط شوية من niveau، سامحوني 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 بزاف بزاف، mais لازم ندير هكا parce que ما نحبش عباد يضربوا هكا وهكا، اروح direct حط كلش على ضربه tu vois. Voilà مشي على جوج دورو تلعب تيكي تاكا. هذا message لي سموه محمد بوشايب. البارح كنت سهران انا وصاحبتي في تيبازا ياك، بديت تشرني بيدك، دير لي les gestes بيدك، ما حبيتش نبرونشي لك في وجه مرتك ساره. ايا كي خرجت تبعتني، اي شاهد ام شاهدين بالبنات، تبعتني توشيتني من اللور، درت ضربتك لصدرك، بديت تجبد فيا ميدي وطيحت لي بيما. mais دوك تشوف بنات الحجوط كيفاه دايرات. والله ما تحشم، حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. وليا دير لها زعما مزوج هذا راجل هذا. Alors نزيد نحط صاي شغل بزاف سكت، ما حبيتش نهدر ما حبيتش نهدر، قلت معليش c'est bon c'est bon c'est bon c'est bon. واحد كي يسكت لكم ماشي مليح، نتوما تحبوا المشاكل، تحبوا اللي تخرج تصفق لكم، mais non شوية قيمتكم قادرتكم كيما درت بصح تخلطوا في وحده عاقلة وانتيك ابدا jamais jamais جامايكا. Coucou ma belle، اسمعي اليوم تلاقينا بسعد القط في السات مع واحد المدامة يمشي معاها. Bon اليوم كانت الطريق مغلوقة، قاعد يمشي معاها برا في الطريق، لابسه جلابه ما انا في الطريق. Voilà juste حبيت نقول لك bon elle est moche، t'es trop belle عليها. Voilà والله يا ma belle غير t'es trop belle عليها. مع الاولى انا عم بات لي c'était toi شغل حتى قالت لي اختي non finalement هما تلقوا هذه واحدة اخرى يمشي معاها. بغا سمحي لي وين تباني انت وين هي vraiment la شايدين والناس حبسوا يتصوروا معاهم. دوك نصورهم لك ma belle، دوك نصورهم لك معانا في الزاد. دوك اذا تعاود تلاقيتي بهم نصورهم لك. كانت لابسه واحد طاغات عبك فضيحة n'importe quoi، ما عندها حتى معنى ni كور ni زين. راني سوبريميت la vidéo هذيك اللي فيها سبان parce que كاين عباد لهنا كبار يتبعوني ونصحوني. Voilà ني نحيتها، قولوا لي نزيد نحط لكم شوية زيد. شوف monsieur tu m'as compris، شكون انا ما هضرتش معاك، شكون انا بعثوا لي عباد كبار قالوا لي ساره شغل طلعت ال compte تاعك شغل professionnel اللي في ال professionnel. انا y a des gens لهنايا شوفوني بلي ما نحبش المشاكل، بصح ديباسيتو les limites تاعكم non بزاف. نحب غير واحد direct c'est vrai ما نكرش انا c'est vrai وقفت معايا et tout هدرت جبت لي حقي parce que كاين بزاف ناس داروا عليا وقالوا لي راه ترميتي je sais pas quoi وناني ودلك ودلك ما دار لي والو. هذيك la personne ما دار لي حتى عفسه tu vois. Donc خلونا بلا ما نكملو نهضرو بلا ما مش حابة نزيد معايا tu vois. انا نحيت les stories دوكا ماشي خوفا منك parce que compte تاعي professionnel و انا درت لكم الوجه ونزيد لك حاجة. عندي هذيك صوالح pas normal سما خليني عاقلة. دوك انا نحيت les stories عندي عباد كبار يعرفوني وشافوني بلي خاطيني المشاكل وقالوا لي ساره نحيك تاع منا éviter عليك المشاكل. نحيت les stories. Donc هاك فهم beaucoup de choses. Bonne nuit. انا c'est bon، بارطاجيت معاكم شوية صوالح. compte تاعي نقي وانا انسانه نقيه، نخلي روحي نقيه، ما نبطش ال niveau. المهم شفتو شويه.